شارك المهاجم سعد الحارثي في تدريبات الهلال للمرة الأولى منذ انتقاله إلى النادي العاصمي قادما من جاره النصر، وحظي الحارثي باستقبال حافل من أنصار الهلال الذين تابعوا التدريبات. وتحدث الحارثي في مؤتمر صحفي عقب التدريبات وأكد أنه جاء لاستعادة قدرته على التهديف والعودة إلى صفوف المنتخب السعودي. يعني أعود فيه لسابق عهدي، وإن شاء الله أني أكون أحسن من الشيء هذا اللي قدمته سابقا، يعني سواء مع المنتخب السعودي أو مع النادي. والمادة أنا باستطاعتي كلاعب أني أستطيع أن أجيب أفضل من العقود كلها اللي عديت عليها سابقا من خلال عطائي داخل أرض الملعب، لا سواء مع نادي الآن نادي الهلال أو المنتخب السعودي. فأمور تفاصيل عقد ومادة ما مادة أنا لم أجد يعني الارتياح الكافي في نادي السابق نادي النصر. يعني للأسف كانت هناك عوامل كثيرة ما ودي أتطرق لها، كانت من خلال يعني مسيرتي معاهم في بعد عودتي من بعد عودتي من الإصابة. هدد نادي الزمالك المصري باللجوء إلى الاتحاد الدولي